أقلق هجوم موسامي الإمبراطور دان جو وكبار رجاله وقواده، لكن الهجوم الجريء الذي شنه هزيم الرعد بسفينة الصاعقة على أسطول موسامي أفسد خططها وأنقذ قوة جوجو الرئيسية. يبدو أن الفريقين المتصارعين قد أحبطتهما الخسائر الكبيرة التي منيا بها، وهذا ما دفع كل منهما إلى سحب قواته، حيث سيعيد تقييم ما حدث ويبني خططا جديدة. كل الأمور على ما يرام. عادت أساطيل جوجو إلى موطنها، وليس هناك ما يشير إلى أنها تنوي مهاجمتنا. تلقى الإمبراطور دانجو ضربة قاسية جدا لن يستطيع نسيانها بهذه السرعة. سيدتي، دانجو رجل شرير جدا ولا ندري في ماذا يفكر. مهما تكن خططه فلست خائفة، لأن إمبراطوريته التي تبدو قوية ستنهار من الداخل. الأربعة الأقوياء. فورماي ذو القناع الحديدي متشوق إلى السلطة، وجيمبي يبدي إخلاصا شديدا لكنه يخطط لأمر ما، وجادر قوي مفعم بالطموح لكنه يترقب اللحظة المناسبة، وروجينا هي المخلصة الوحيدة لجوجو لكنها عرضة لاستغلالهم لأنها عاطفية جدا. صحيح، وهناك أيضا سيمون ابنة الإمبراطور شوزين، وهي آخر سلالة حكام المجرة، وربما يستغلها أحد ليوقع بدانجو. هنالك الكثير من الحطب، والنار ستشتعل قريبا. هذا ما ننتظره. أتعرفين، هنالك شخص أتمنى لو ينضم إلينا. أتقصدين روجينا؟ هذا صعب، بل مستحيل. أنا أحترمها كثيرا. سيدتي، ما هو رأيك في هزيم الرعد، ذلك الفتى الذي هاجم سفينتنا؟ إنه فتى شجاع. أنسفوا الطريق أمامي، هيا ابتعدوا. هزيم، أين هو؟ اهدئي، فأنت في مشفى. يكفي يا صخر، هذا مؤلم. أين شجاعتك يا هزيم؟ ألا تستطيع أن تتحمل قليلا؟ تحمل. من الذي طلب منك أن تبدل ضماد جرحي؟ اتركه حتى يأتي الطبيب ويبدله. هزيم، ريلا ابنة الإمبراطور. لماذا تصرخين؟ أنا بخير. إنها قلقة عليك. زال الخطر عنك. أنا جندي يا آنسة ريلا، والجندي معرض دائما لمثل هذه الإصابات. تعجبني شجاعتك. بعد الهدوء من فضلكم، فنحن في مشفى ولسنا في ملعب كرة قدم. هنالك الكثير من المرضى وجميعهم في حاجة إلى الراحة. أريد أن أبقى هنا وأعتني بهزيم حتى يشفى تماما. لك ما تريدين، وأن كنت لا أرى ضرورة لبقائك هنا. لم أطلب رأيك. أرى أن قائد أسطولي محاط بأصدقائه. ليس تماما. ألا تزال مريضا؟ لا يا سيدتي، لم أعد مريضا، وإن كان هنالك مهمة قتالية جديدة فأنا مستعد لتنفيذها. صحيح أن يدي متعبتان قليلا، ولكن حالما تمسكان بالسيف ستستعيدان مرونتهما وقوتهما السابقة. لقد مللت من النوم في السرير ومن هذه الأربطة. لا تستعجل الشفاء يا هزيم، دع جراحك تأخذ وقتها حتى تلتئم جيدا. لن يهرب القتال من أمامك. نعم، سأعود إلى سفينتي وأشن هجوما واسعا، وعندها لن أدع موسامي تهرب من قبضتي. هزيم، أريد أن أسألك سؤالا قد يبدو لك غريبا، ولكنه مهم جدا من وجهة نظري. هل تحب المطالعة؟ وهل تقرأ الكتب؟ لقد قرأت الكثير من الكتب. كتب الطرف والأحاجي. اصمت الآن يا تاسكي. أريدك أن تقرأ كتبا في التاريخ وفي فنون القتال الحديث وعلم التسليح أيضا. هذا سيكون مفيدا لك في قيادة الأسطول. هذا صحيح، لكن إذا كنت تظن أن الشجاعة وحدها تصنع قائدا ناجحا فأنت مخطئ. سيدتي، ماذا هناك؟ أنت تعطينني النصائح كوالدتي. لقد أثقلت عليك، آسفة. أتمنى لك شفاء عاجلا يا هزيم. أرجوك اعتني به جيدا. نعم، اعتمدي عليه. سأراك لاحقا. نعم، سأكون قد استعدت قوتي وسأشرب الحليب.
كتبا في التاريخ وفنون القتال؟ هذا ممل. يجب أن تقرأها يا هزيم. افعل احتراما لروجينا، فهذا آخر شيء تطلبه إليك. آخر شيء؟ ما الذي تقصدينه؟ روجينا سوف تقتل. ريلا، من أين جئت بهذا الكلام الخطير؟ ستحاكم لأنها المسؤولة عن هزيمة جوجو في المعركة الأخيرة. ماذا تقولين؟ هزمنا لأنهم لم يرسلوا إلينا مساعدة. الذنب في ذلك يقع على القوة الرئيسية. اهدأ يا هزيم، أنا لا علاقة لي بذلك. يمكن أن أطلب إلى أبي الإبقاء على حياتها. سأتحدث إليه عن هذا الأمر قبل موعد المحاكمة. تستطيعين؟ نعم، لكن أخشى أن لا يعبأ بكلامي. ماذا؟ لا يمكن. أرجوك، عليك أن تقنعيه بهذا يا ريلا. سأحاول. بل انجحي. حسنا، إلى اللقاء. هل ستستطيع إقناع الإمبراطور؟ وإذا لم تنجح فماذا ستفعل يا هزيم؟ عندها سأتصرف. لقد طلبت إلي كثيرا من الأشياء يا ريلا، وقد نفذتها من دون تردد. أما هذا الطلب فلن أحققه، لأنه يمس قاعدة أساسية في الحكم: المهمل يجب أن يعاقب. ليس هناك قواعد تقف في وجه الإمبراطور دانجو. توقفي عن الإلحاح، هذا يكفي. إذا غيرت هذه القاعدة فسأحدث فوضى كبيرة في قواتي العسكرية. سنحاكمها. أرجوك أبي، أرجوك. يكفي يا ريلا، اصمتي. اذهبي الآن. لم أنسى وعدي أبدا. سوف أنتقم منك يا هزيم الرعد. إنها كرتي. آسفة. من أين أتيت يا صغيرة؟ إذا رآك أحد الحراس تلعبين هنا فسوف يوبخونك. لا تقلقي علي، لا أحد من حراس القصر يمكنه أن يوبخني. سيمون اطمئني. هل تعرفينني أيضا؟ أعرفك وأعرف كل ما يجري في كوجو. اسمي لان لان. لان لان؟ اسم جميل جدا. خذي، العبي بانتباه وحذر حتى لا تصابي بأذى. إذا أصبت بأي أذى فسيأخذونني إلى المشفى مثل هزيم الرعد. هزيم الرعد؟ لقد أصيب وأخذ إلى المشفى. إلى اللقاء. هكذا إذن. حسنا. لا يا هزيم، لا تفعل هذا. لن أسمح لك بالذهاب يا هزيم. ابتعد. هزيم، عد، جراحك لم تلتئم بعد. هذا ليس وقت الاهتمام بالجروح. لا يمكن، أنت لا تكاد تقف على رجليك. روجينا في خطر، يجب علي أن أذهب إلى المحكمة وأنقذ حياتها. ابتعد. لا يمكن، على جثتي. أنت تزعجني يا صخر. هزيم. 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 إنه عنيد. هذا جيد. يا إلهي. هزيم، انتظرني. مجنون. لم أرى في حياتي رجلا بهذه الجرأة والشجاعة. أرجوك، لا أعرف من تكونين، ولكن خذيني إلى القصر. ألا تعرفني يا هزيم الرعد؟ لا أستطيع تمييز وجهك. نسيتني بهذه السرعة. أنا سيمون ابنة الإمبراطور شوزين. هل تذكرتني؟ تكلم. سيموني، تذكرتك. هزيم الرعد، سأقتلك. سأنتقم لموت أبي. ماذا تفعلين؟
لا يمكنك قتلي الآن، فأنا مريض وفي حاجة ماسة إلى المساعدة. لا يهمني. هزيم، إنه هناك، أسرع يا صخر. ألم أنصحك بعدم الخروج؟ أصمت. من كان يقف هنا؟ لا أحد، لم أرى أحدا هنا. ألا تزال مصرا على الذهاب؟ القائدة روجينا وقفت بجانبي، وثقت بي وأعطتني قيادة الأسطول. جاء دوري حتى أقف بجانبها. صحيح، لكنك لا تستطيع أن تفعل شيئا في المحكمة. لم ترتكب أي خطأ، لم تقصر، بذلت كل جهدها في المعركة، وإذا كانت ستموت فمن العدل ألا تموت وحدها. هزيم، قف أيها المتهور. هيا هزيم، توقف! لا تفعل هذا يا هزيم. انتباه، بدأت المحاكمة. على الرغم من إصرارك الشديد على قيادة الأساطيل القتالية في المعركة، جعلت جيوشنا تنهزم أمام جيوش موسامي. كيف تفسرين هذا أيها القائد روجينا؟ ليس لدي أي تفسير لما حدث إلا سوء تصرفي. دافعي عن نفسك يا قائد روجينا. ليس لدي شيء أقوله يا سيدي، إنني أتحمل المسؤولية كاملة. إذن تعترفين بجريمتك أيها القائد. كل ما قد أقوله الآن سيكون مسوغا سخيفا، لذا لن أقول شيئا. أنا مستعدة لتلقي العقاب. تعجبني شجاعتك روجينا. سمحت لك بقيادة فيلق المقدمة لأني كنت أثق بك. آسفة يا سيدي لأنني لم أكن أهلا لتلك الثقة. بحسب قوانين جوجو سيصدر الآن الحكم بحقك. استعدي. إنني مستعدة لسماع القرار وقبوله مهما يكن. سوء قيادة الجيش أدى إلى هزيمة كوجو، وهذه جريمة كبرى في حق الوطن. نحكم عليها بالموت. الموت؟ أيها الحراس، خذوها ونفذوا الحكم حالا. انتظروا. هزيم، وصلت في الوقت المناسب. سيدي الإمبراطور، يجب ألا تحمل القائد روجينا المسؤولية وحدها. هذا أنت. أيها الحراس، ارموا هذا المتطفل خارجا. يكفي، يجب أن تسمعوني جيدا. مسؤولية الهزيمة تقع عليكم جميعا من دون استثناء. لا. اقبضوا عليه. حاضر. ماذا تفعل؟ دعني. أعتذر إليكم عما حدث. أرجو أن تقبلوا اعتذاري وأن تعجلوا في تنفيذ الحكم الذي قررتموه بحقي. لن نقبل اعتذارك، فهذه المرة الثانية ويجب أن يعاقب. انتظر. أظن أن الكلام الذي قاله ذلك الجندي الشاب فيه الكثير من الصحة. ماذا؟ لقد خطط لتلك الحرب في المجلس العسكري، وإذا كان هنالك خطأ ما فهو خطأ في المجلس كله. أنت تحاول الدفاع عن القائد روجينا، لكن القوانين واضحة ويجب أن نطبقها من دون رحمة. أنا لا أدافع عن أحد، ولكنني أقول الحقيقة. لقد هزمنا لأننا استخففنا بقوة عدونا. الشعور بالقوة أعمى بصيرتنا، لذا يجدر بنا ألا نعاقب القائد روجينا على ذنب اقترفناه جميعا. جيمبي، ما قاله القائد جيمبي صحيح. إذا كانت روجينا ملومة فأنا أيضا ملوم. هيا اقتلوني معها، اقتلوني. جادر. أجل يا روجينا، سنموت معا. إنها لعبة فورماي، لن أسامحه أبدا. اسمحوا لنا بالكلام.
نحن أعضاء مجلس قضاء المجرة نطالب بالحفاظ على حياة القائد روجينا، فقد قدمت الكثير من الخدمات لجوجو، ولهذا نرغب في تخفيف الحكم عنها. حسنا، ريوساي، بماذا تحكمون؟ تجرد من رتبتها العسكرية وتصبح جندية عادية. وما حكم الجندي الذي اقتحم مجلسنا؟ روجينا مسؤولة عن خطئه، وعلى هذا تعاقب هي عوضا عنه بالجلد 100 مرة. هذا جيد. لا تضربوا روجينا! اخرس! جينبي. نعم. أنا فخور بك، فقد كنت جريئا وشجاعا حين أعلنت مسؤوليتنا جميعا عما حدث. أشكر لك سماعك لي سيدي الإمبراطور. خذوها واجلدوها 100 مرة. خمسون 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35. اجلدها 200 مرة وليس 100 فقط. حاضر يا سيدي. 36 37 38 39 40 41 42 43. إننا نبحث عنه منذ ساعة من دون فائدة. يجب علينا أن نجده بسرعة، سيموت إن لم يتلقى العلاج. الاهتمام بمريض مشاكس مثل هزيم أمر مرهق جدا. روجينا. هزيم، أصبحت آراء مجلس الأربعة الأقوياء متعارضة. هذا سيضعف جوجو، وربما تستغل موسامي ذلك وتغزونا. كله بسبب فورماي. لا أدري من يتحمل المسؤولية، ولكن علينا أن نفكر في ذلك ونمنع انهيار مجلس الأربعة الأقوياء. هزيم، ما الذي أتى بك إلى هنا؟ جئت حتى أطمئن عليك. هزيم. يعجبني هذا الصبي الأحمق يا روجينا. هزيم، شكرا لك. نعم يا سيدي الإمبراطور. القائد روجينا أحد الأربعة الأقوياء في جوجو، وهي قائدة عسكرية ماهرة، وتحويلها إلى جندية عادية يعد خسارة كبيرة لجيش جوجو. لم أكن أرغب في معاقبتها، ولكن القائد فورماي قادني إلى ذلك. قل لي بصراحة يا جينبي، هل لديك اقتراح محدد بشأنها؟ أقترح عليك تعيينها نائبة لي. فكرة جيدة يا جينبي، ولكن من سيقود قوات الفيلق التابع لها؟ لقد فكرت في ذلك، وأقترح عليك أن تضمهم جميعا إلى فيلقي حتى يبقوا قريبين من روجينا. هذا سيرفع معنوياتهم ويجعلهم يخدمونك بإخلاص. أحسنت. تريد أن تجعلهم دائما يشعرون بالامتنان لي؟ تماما. فلتبدأ حالا. حاضر. سوف أجعل الأربعة الكبار في قبضتي. كادت روجينا تفقد حياتها عقابا على الهزيمة، لكن تدخل هزيم الرعد أنقذها، وساعد على ذلك مرافعة جينبي المقنعة. لكن ما الذي يخطط له جينبي؟ ولماذا طلب إلى الإمبراطور دانجو أن يجعل روجينا نائبا له؟